يا الله، السلام عليكم شباب. كنيور نثيو فحل من الزوجات، ضمان الجنس ومنتجات. هذا زوج، والزوج الثاني هذا. طيور مضمونة ومنتجة ومحلقة مال مزارع. سعر الزوج 150,000. مكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخلي لكم اياه بالوصف، اللي يحب يشتريهن يتصل علي وان شاء الله ما اقصر وياه. طيور كلش حلوة، بس الطيور وحشية مال التكاثر، مو اليفة تطلع على الايد. هذا زوج. الطيور اناناس، كلها اناناس. ببغائي كنيور اناناس. مكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالته راح اخليكم اياه بالوصف، اللي يحب يشتريهن يتصل علي ان شاء الله ما اقصر وياه. واللي ما مشترك بالقناة يشترك ويخلي لايك حتى يوصل لك الجديد ان شاء الله. تحياتي للجميع.